J'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشوفوا la lecture diction قراءة الشعرية. Lire un poème sur le voyage. قراءة قصيدة حول السفر. D'accord. العنوان ديالها voyage. Nous allons répondre à ces questions. Observe l'image, que représente-t-elle؟ يعني لاحظ الصورة ماذا تمثل. ديك الصورة اللي كتبان لكم تحت القصيدة هذاك هو لي ميغاي دو بكين، هذاك سور الصين العظيم. صافي، ها هي l'image représente le muraille de Pékin. صافي. السؤال الثاني قال quel est le titre du poème؟ ما هو عنوان القصيدة؟ راه باين تما لو تيتر هو voyage au pluriel يعني الأسفار voyage. صافي. quel est l'auteur du poème؟ يعني شكون هو الشاعر ولا لو بويت الكاتب ديال القصيدة شكون هو؟ راه عندنا لتحت مكتوبة إرنست بيروشون. داكوغ، كتكون ديما في التالي ديال القصيدة. هيا l'auteur est Ernest Perrochon. À ton avis, de quoi va parler le poème؟ في نظرك علاش غادي يهضرنا علاش تهضرنا القصيدة؟ باينه غتهضر على لو فواياج بويسكو لو تيتر ديالها فواياج. صافي، ها هي le poème va parler du voyage. القصيدة ستتحدث عن السفر. صافي، ندوزو دابا نقراو لو بويم ديالنا. نقراو لو بويم ديالنا. Voyage. Je voudrais faire des voyages, aller très vite, aller très loin. Je voudrais voir tous les rivages, des murs que je ne connais point. Mais je n'ai qu'une patinette et un petit cheval de bois. Le cheval a mauvaise tête, la patinette fuit sous moi. Si j'avais une bicyclette, j'irais dès le soleil levant par les routes blanches et nettes. J'irais plus vite que le vent. Si j'avais une automobile, je roulerais au clair matin. Je roulerais de ville en ville jusqu'aux murailles de Pékin. صافي، هذا هو لو بويم ديالنا. دابا ندوزو نشرح لكم شويه فيه. نشرحو لكم. Voyage. Je voudrais faire des voyages, aller très vite, aller très loin. Je voudrais voir tous les rivages, des mers que je ne connais point. Mais je n'ai qu'une patinette et un petit cheval de bois. Le cheval a mauvaise tête, la patinette fuit sous moi. Si j'avais une bicyclette, j'irais dès le soleil levant. Par les routes blanches et nettes, j'irais plus vite que le vent. Si j'avais une automobile, je roulerais au clair matin. Je roulerais de ville en ville jusqu'aux murailles de Pékin. صافي، هذه هي القصيدة ديالنا. قالك جو فودغي فيغ دي فواياج يعني بغيت نسافر aller très vite aller très loin يعني نمشي بسرعة ونمشي بعيد. جو فودغي فواغ tous les rivages بغيت نشوف كاع السواحل والشواطئ. des mers que je ne connais point يعني والبحار اللي ما كنعرفهمش. مي جو ني كون باتينيت ولكن انا عندي غير باتينيت هذيك اللي عندها كتكون عندها واحد لا بلاتفورم وعندها دو غوم لتحت جوج رويضات وتقدر تكون عندها واحد لي ديدا واحد الكيدون طالع باش كتشد يعني بحال لا تروتينات تقريبا. شي مرات كتكون عندها كيكون عندها لو كيدون شي خطرات ما كيكونش عندها. ان بوتي شوفال دو بوا يعني عندي واحد الحصان خشبي ديال الخشب. لو شوفال ا موفيز تيت يعني داك لو شوفال ا موفيز تيت يعني ا موفيز تيت ما كتعنيش زعما خايب راسو خايب ولا موفيز تيت كنقولها لشي واحد اللي كتكون عنده اون فورت تيت يعني الي انديسيبليني كما كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا راسو قاصح يعني ما كيخضعش للاوامر ما كيسمعش الهضره تو سامبلومون. صافي، موفيز تيت شي واحد لي تيتو راسو قاصح. لا باتينيت فوي سو موا يعني ولا باتينيت يعني كنركب عليها كتهرب لي. سي جافي اون بيسيكليت كانت عندي بيسكليت جيغي دي لو سولي لوفون غنمشي يعني عند منذ شروق الشمس غير طلع الشمس غنمشي. باغ لي روت بلانش اي نيت غنمشي في يعني في الطرقان البيضاء اي نيت يعني كما نقولوا ديباغاسي يعني
ديباغاسي من لي زامبورتي يعني كنقيه ما فيهاش الحجر ما فيهاش يعني واحد الطريق مسرحه ونقيه. جيغي بلو فيت كو لو فون غنمشي اسرع من يعني بلو فيت كو لو فون يعني غنمشي اسرع من الريح. سي جافي اون اوتوموبيل كو كانت عندي السياره جو غولغي او كلير ماتان غنمشي عاوتاني في الصباح بكري. جو غولغي دو فيل اون فيل غنمشي من مدينه الى اخرى. جوسكو موراي دو بكين حتى نوصل لسور الصين العظيم. صافي هذا هو البويم ديالنا. ندوزو دابا جيكوت اي جو كومبرون. نجاوب على الاسئله ديالنا. قال كو فو فير لو بويت شنو بغا يدير الشاعر شنو بغا يدير في هذه القصيده. il veut faire des voyages بغا يسافر ياك. ها هي le poète veut faire des voyages. Le poète veut faire des voyages. Où veut-il aller فين بغا يمشي في هذا السفر ديالو. il veut aller très loin يعني بغا يمشي بعيد. il veut aller très loin راه عندنا تما في لو بويم لو دوزيام فير. pourquoi ne peut-il pas voyager وعلاش ما قدرش يسافر. دابا غادي يقول كيقول غير سي جافي سي وكان كانت عندي دونك هو ما سافرش. علاش ما قدرش يسافر. والسفر شنو خصو لو موين دو ترونسبور باش نسافروا من بلاصه لبلاصه ولا من بلاد لبلاد. هو ما عندوش لو موين دو ترونسبور داكشي علاش ما سافرش. صافي il ne peut pas voyager car il n'a pas le moyen de transport. ما قدرش يسافر لحقاش ما عندوش وسيله النقل باش غادي يسافر. quels sont les moyens de transport cités شنو هما الوسائل النقل المذكوره في القصيده ديالنا. عندنا لا بيسيكليت سي جافي اون بيسيكليت هذيك سي ان موين دو ترونسبور نقدروا نتنقلوا بها يعني في وسط المدينه من بلاصه لبلاصه. داكو سي ان موين دو ترونسبور. سي جافي اون اوتوموبيل وكذلك الاوتوموبيل هي لا فواتور. صافي هادو هما لي موين دو ترونسبور. داكور هيا لي موين دو ترونسبور سيتي سون لا بيسيكليت اي لوطوموبيل الدراجه والسياره. Où irait-il à bicyclette et en voiture يعني فين مشى ولا فين غيمشي. داكور لو فوتور فين غيمشي بالبسكليته وكا كانت عنده البسكليته. قالك سي جافي اون بيسيكليت جيري دي لو سولي لوفون بار لي روت بلانش اي نيت غادي يمشي يعني في الطرقان البيضاء والنقيه. صافي هيا il irait à bicyclette par les routes blanches et nettes. Et en voiture فين غادي يمشي. قالك si j'avais une automobile je roulerais jusqu'aux murailles de Pékin غنمشي حتى ما نوقف حتى لسور الصين العظيم. il irait à bicyclette par les routes blanches et nettes et en voiture jusqu'aux murailles de Pékin. صافي هادو هما الاماكن اللي غيمشي لهم. à quel moment prendrait-il la route يعني شنو هي الوقيته اللي يشد فيها الطريق اللي بغا يسافر فيها. في الاول قالك دي لو سولي لوفون اي او كلير ماتان يعني ديما هو كيبغي يسافر في الصباح بكري. il prendrait la route dès le soleil levant au clair matin. صافي ندوزو لدابا j'étudie la forme du poème. سؤال 11 كيقول لك combien de strophes compose le poème يعني شحال فقره شعريه كتكون القصيده. هذه هي القصيده ديالنا مكونه من كم من ستروف. لا ستروف قلنا سي لونسومبل دو فيرب بحال دابا هذا فقره شعريه هذه اون ستروف هذه اون ستروف هذه اون ستروف هذه اون ستروف. شحال عندنا د لي ستروف 1 2 3 4. صافي غادي نديرو لهم لو بويم اي كومبوزي دو 4 ستروف 4 فقرات شعريه. صافي قلنا لا ستروف هي الفقره الشعريه. سؤال 12 دو كومبيان دو فير اي كونستيتوي شاك ستروف وشحال من بيت شعري مكوننا كل ستروف يعني كل فقره شعريه شحال فيها من بيت. بحال دابا هذه لا بروميير ستروف فيها 1 2 3 4 فير. هذه كذلك هذه كذلك هذه كذلك. صافي وقلنا البويم اللي لي ستروف ديالو مكونه من 4 ديال لي فير او بيان 4 فير شنو كتسمى 1 4 جايه من لو نومبر 4. صافي والبويم اللي كتكون لي ستروف ديالو بحال دابا هنايا كان عندنا غير 3 الابيات. الفقره الشعريه اللي كتكون فيها 3 الابيات وبيان القصيده اللي كتكون الفقرات ديالها مكونه من 3 الابيات شنو كنقولوا لها تيرسي جايه من 3
يعني 3 الابيات في الفقره تيرسي. ملي كيكونوا غير جوج عاوتاني كتلقى الفراغ عاوتاني جوج الفراغ جوج، هذاك سي تا ديستيك، يعني ثنائي الابيات جايه من دو. داكوغ. احنا هذا اللي عندنا سميتو سي ان 4. chaque strophe est constituée de 4 vers، يعني كل فقره فيها 4 الابيات. par quoi commencent les strophes 3 et 4؟ قالك بماذا تبتدئ الستروف 4 3 و 4؟ هادو هما الفقرات 3 و4، هذه الاولى هذه الثانيه هذه الثالثه هذه الرابعه. باش كتبدا لنا الفقره الثالثه والفقره الرابعه؟ كتبدا لنا بسي جافي سي جافي صافي، كان عندي وكان عندي صافي. ها هي les strophes 3 et 4 commencent par si j'avais. Question 14 كتقولنا quelles sont les rimes de la troisième strophe؟ يعني شنو هي la rime؟ شنو قلنا la rime؟ la rime هي القافية، d'accord؟ ou bien le son qui se répète à la fin يعني à la fin du syllabe de chaque verbe. يعني في النهاية ديال كل بيت كيتعاود لنا واحد كيتردد لنا واحد الصوت، la répétition du même son. Si j'avais une bicyclette, j'irais dès le soleil levant. Par les routes blanches et nettes, j'irai plus vite que le vent. شنو اللي شنو هي لا غيم هنايا؟ بحال دابا هنايا عندنا ات مع ات، شتي هادي هي لا غيم قافيه، لا ريبيتيسيون دو ميم سون، كنسمعوا ات كي سو ريبيت. j'irai dès le soleil levant، كنسمعوا vent. j'irai plus vite que le vent، vent صافي. هادو هما لي غيم اللي عندنا في هاد لا troisième strophe. عندنا et et vent. Les rimes de la troisième strophe sont et et vent. كتسمع داك bicyclette net le soleil levant plus vite que le vent صافي. هادو هما لي غيم اللي عندنا في هاد لا troisième strophe. ريفاج هي لاكوت، باتينيت تروتينيت ديك اللي كيلعبوا بها لي زونفون. فوير سيشابي بارتير فيت يعني يهرب ولا كيمشي بعيد. موراي مور تريو يعني واحد السور عالي بزاف. بكين هي كابيتال دو لاشين، هي العاصمه ديال الصين هي بكين صافي. جو دي بيان لو بويم. ديكوب اون سيلاب. سي بحال دابا هكا كتكون واحد الوقفه قصيره، هادو هما لي سيلاب باش كنفرقوا لي سيلاب. هكا ملي تبغيو تقراو البويم. سي j'avais une bicyclette, j'irais dès le soleil levant. marque les pauses يعني دير الوقفات. marquez les pauses. je voudrais faire des voyages, aller très vite, aller très loin. هذه une longue pause وقفة طويلة، جوج شرطات. je voudrais voir tous les rivages des mers que je ne connais point. Lis en respectant les liaisons. اقرأ باحترام الربط. et les enchaînements والتسلسل. Si j'avais une automobile, je roulerais au clair matin. Je roulerais de ville en ville jusqu'aux murailles de Pékin. Ça fait mes chers élèves, هذه هي la fin de la séance. Merci pour votre attention et à la prochaine.